مزبوط صرتي اخف جرأة من قبل؟ لا، انت مو شايف. مش مزبوط؟ لا، هي مو جرأة. انا احب اعبر عن نفسي، سواء كان تعبيري عن نفسي خطأ او صح. يعني ما كثير يهمني استقبال الاخر بتعبيري عن نفسي تماما. okay. مش غرور. ثقة بالنفس يمكن. لا، احب اريح بالي و I don't care الناس شو تفكر او شو تقول، طالما انا تعبيري عن نفسي يخصني ما بيخص الاخر. حلو كثير. يعني قول عني ما تقول ما لا شكو. قالوا لي التصوير هيك، في موديل غمرتيه وبوستيه اكثر ما اليسا بتعمل بكليباتها. يا لهوي، اشاعة مغرضه. شو، مزبوطه الخبرية؟ لا، مو كذا. هو فادي حداد خبرنا. لا، مو صح. جوزك ما بيغار؟ ضلك بعدك مجوزه ولا طلقتي؟ لا، الله يرحمه، طلقنا. اتكل؟ إيه، بالنسبة لي ايه اكيد، خلص طالما اتطلقنا يعني اتكل. حلو. ما هو الرحمة تجوز على الحي والميت. طب ما في اهضم منك يا عمي. هلا مزبوط، من بعد ما طلقتي سافرتي على 16 بلد لحتى هيك تفشي خلقك يعني؟ وليش مطلقة من ألان ديلون أنا؟ مش رحتي تفشي خلقك ولا تصرفي المصريات اللي اخذتيهم مؤخر؟ لا. شو عملتي؟ لا، no، اساسا. حبيت الفكرة، ايه؟ انه يي مزبوط، معه حق. ليه ما فكرت فيها؟ ليه ما فكرت فيها؟ لا، سفري كان لغاية ثانية تماما. كان عندي اشغال كثيرة، تجهيز للالبوم، كان في mastering، كان في shopping، كان في فصله، لان انا time to time في شيء اسمه عندي فصله، لازم افصل، اقفل تليفوناتي وابتعد وخلاص واختفي. فيعني. انت مغادرة بكره لبنان بطيارة خاصة، ما هيك؟ شو محمله بالطيارة؟ خبرينا شو اخذي معك؟ okay، فينا ما نستعرض كلمة طيارة خاصة، لا هي احتجت لها مجبورة، أنا ما أحب أتكلم بهالأمور sorry يعني. okay. بس احتجت لها عشان الخيار، تفاح، والله. شو اخذي معك؟ خيار، رز، رز، زيت، زيت زيتون، مخلل، مخلل، متبل، متبل، بيسي بوبي، كل شيء، كل شيء. مي، مي، ايوه. جبنه حلوم مش اخذي معك؟ عندي حساسية من اللاكتوز. والله؟ والله.